ليك ليك لبرا. زين حابب يقلكن الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة، وإن شاء الله الحرب بتوقف بلبنان، مش بس تكون هدنة 10 أيام. بما أنه الحمد لله في هدنة بلبنان لمدة 10 أيام، إن شاء الله يا رب تخلص الحرب. عبالي أعمل كيك، أنا محضرة كل المكونات. بدي بالأول 3 بيض بحرارة الغرفة، خفقتهم لمدة دقيقتين، وهلأ رح زيد الزيت النباتي. بدي تقريبا 3/4 كباية زيت نباتي. أنا رح أعاير بكبايات 250 ملي. رح أحط كباية حليب كمان بحرارة الغرفة، بدي 250 ملي. هالكباية هي 360. رح أخفق كل المكونات السائلة. حط ملعقتين كبار كاكاو، ملعقة ونص كبيرة baking powder، نص ملعقة صغيرة ملح، كوب ونص سكر بس على عيار 250 ملي، كبايتين ونص من الطحين بس على عيار 360 ملي. حسيت القوام تاعه تقيل فرح زيد شوية حليب، تقريبا نص هالكباية، وفيكن تقللوا كمية الطحين اللي عم تحطوها، يعني بدل كبايتين ونص طحين فيكن تحطوا كبايتين طحين. نزلهم على القالب هيك ليك لبرا. يلي بتابعني بيعرف اني قبل بمرة عاملة نفس الغلطة، قبل بمرة كمان حطيت الخليط بقالب صغير ورجعت قلبتهم على قالب كبير لانه ما كفى. هلا حضرت القالب الكبير وانتو طحينة كرمال ما يلزق. فيني اعزبك ب spatula؟ merci. خبطه منيح ورح احطه على فرن محمى من قبل بس من تحت على حرارة 160 درجة، بينحط على الرف اللي من فوق. بس يخلص بخبركن قد ايه اخذ وقت. أخذ تقريبا 45 دقيقة بالفرن وهيك طلع. إذا عبالكن تعرفوا كيف رح يطلع بعد ما زينه بالمانجا روحوا ل part 2.